استاذ احمد، انا لقيت شقه كويسه والناس قالوا لي اعمل صحه توقيع وخلاص، الموضوع سهل ورخيص ولا ايه رايك؟ بص يا سيدي، صحة التوقيع اسهل وارخص وبتخلص في شهرين او ثلاثه، والمحكمه كل اللي بتعمله ان هي بتاكد ان التوقيع البائع على العقد هو توقيعه الصحيح، لكن المحكمه هنا ما سالتش هو البائع ده مالك فعلا للشقه او لا. ايه ده؟ يعني ممكن اكون دافع فلوس والشقه مش بتاعته اصلا؟ طبعا، وده حصل مع ناس كتير. الشقه بتتباع 5 مرات، واحد معاه صحة توقيع وبتبقى كارثه. طب ايه الحل؟ اعمل ايه عشان اضمن حقي؟ هنا بيجي دور دعوى صحة ونفاذ البيع. الدعوة دي بتثبت ان البيع حصل فعلا، كده ان البائع مالك للشقة، وكمان بتحميك من انه يبيع لغيره، ولما الحكم بيتسجل بتبقى الشقة ملكك رسمي قدام الكل. طب وده ممكن يتلغي زي صحه التوقيع؟ لا طبعا، صحة التوقيع ممكن تتلغي لو في اكراه او احتيال، لكن دعوى صحة ونفاذ لعقد البيع ما بتتلغيش غير لو العقد نفسه مزور، وده نادر جدا. يبقى كده واضح، لو عايزه اريح دماغي واضمن فلوس اعمل صحه ونفاذ البيع. ايوه طبعا، يمكن هي تكلفتها اعلى وبتاخد وقت اطول، بس بتديك ضمان كامل ان الشقه باسمك، مفيش حد يقدر ينازعك في الملكيه. في النهايه حابب اقول لكم ان دعوى صحه توقيع صحه توقيع بس، انما دعوى صحه ونفاذ دعوه بتتطرق للملكيه واصلها، يعني بيع وملكيه وضمان كامل.